يا فهم احلى راديو، اهلا وسهلا ومرحبا بكم من الناس الكل وين ما كنتوا تسمعوا فينا من داخل تونس ومن خارجها على FM.tn وين يوصلوا لكم لي فريكونس نتاعنا. سلام برشا زاد على العباد اللي يسمعوا فينا على الشين يوتيوب FM TV. هذه ستار تايم معكم حتى للسبعة نتاع العشيه باش رافقكم انا سويعتين من زمان في تعويض لصديقنا يوسف سحري بحري اللي هو بيدو يعوض في زميلتنا أميمة العياري كاريا من تحت كاريا ليميسيون. دونك قريب توفى سيزون، ربي وصلنا سلامات. سلام عليكم الناس الكل، مرحبا بكم على الباج فيسبوك راديو FM. كومنتاراتكم يا خلطونا، تفاعلاتكم، ارائكم كيف اليوم. قبل ما نبدا بالطبيعه باش نستقبل ضيفتي، نسلم برشا على ليكيب اللي حاضره معايا لهنا. معنا باجا في الاخراج ايمان جدي في الرياليزاسيون ديجيتال، معنا زينب بوعلاق اهلا وسهلا في الاعداد، ونور حمدي زاده كيف في الاعداد. نبداو حلقه اليوم مع ضيفه من عالم الديجيتال تحديدا من اليوتيوب، تغني، عندها صوت مزيان، تمثل، وكل مره نراوها بلوك جديد تتعرفوا عليها دوب ما يعطيوها الكاميرا كيفاس سي بون موجوده. اهلا وسهلا ومرحبا بك. صباح صحة بخير. الحمد لله. دونك اكتيف برشا على مواقع التواصل الاجتماعي. اللي تسمعوا في صوتها ضيفتنا شهرزاد البوغانمي، مرحبا بك بحذنا في FM. شنو هي الاحوال؟ كيف الامور؟ شنو هي صيف تعدى؟ الحمد لله الصيف تعدى شويه، متعب شويه، والسخانه عملت فينا الحق. الناس الكل عملت فينا والله عملت فينا على الاخر. وانا تعديت هكا ريت صوتي معناتها ديجا مبحاح شويه، برشا ديزيفينمون، برشا خدمه، رجعت اون فورس المره ذي شاده في الصيف، شاده اصلا على الاخر. ربي يعينك ربي يعينك. يعني فما ديدات قراب بعاد كذا، فما ديدات اي فما ديدات بعد ما رجعت الامور معناتها شويه تحلت معناتها كيلكو بار هكا فوالا. دونك قاعدين نخدموا. عندك مديده ما جيتش بحذنا اليا فهم؟ اي عندي قداش هكاك؟ 2018 2019 هكاك. اخر مره 2019. اخر مره 2019. اما اول مره في ستار تايم بحذنا اول مره في ستار تايم. مرحبا بك يلا. دونك انت من الاسماء الصاعده في اول مسيره نتاعك، كنت حاضره بقوه في الديجيتال بين الغناء والتمثيل، من بعد ما عادش ريناك تنتج، وليت تقريبا غيبت شويه الامور. علاش المديده طويله؟ علاش الغيبه هذه؟ والله تخلت عالم الديجيتال برشا وكانوا كابتين وكابة، دونك ديكو الناس الكل نعرفوا بعضنا. ومن بعد كي دخلت بعضها شوية الامور، ولات شوية مشاكل. دخلت معناتها الريزو تاعك انت في الدار؟ ليه والله ليه دخلت هذوكم لي زانترفونون اللي باش ينزادوا جدد، سا في بارتي دو جو. معناتها انت اليوم كي مثلا عندك بلاتفورم معينه وعندك مثلا نومبر دو بيرسون يتبع فيك، معناتها هذا راهو فورسيمون باش يعطي نقولوا احنا دي زيدي العباد ما كانوش معناتها في الدومين وباش يوليو في الدومين. فهمت لي زانترفونون هذوكم باش يتوجدوا هكا ولا هكا. صحيح. ساعات مش خايبه راك تعمل بوز وتوخر التيلي كي وتقعد تتفرج تشوف شكون في عالم الديجيتال، تشوف شكون لي كونكورون نتاعك. ابخي تو بريسك كلهم صحابي وعندي صحابي معناتها موجودين، مي الكلنا نكوروا في التيران. دونك عملتك شويه بوز التيلي، قعدت نفهم في روحي بيسي كان باش نفهم شنو نحب نعمل. خاطر اسختم مومون وصلت اوكي نغني ونمثل ونعمل هذي ونحب نشد كاميرا ونحب كثرة الحكايات. دونك دخلت بعدي ما عادش نعرف شنو الفاز اللي باش نمشي فيها، الكونتينيو نتاعي شنو باش يولي. دونك عملت بوز، فهمت روحي، عرفت شنو نحب نعمل. انا تو شديت قرايه ماشيه على روحها، وتو رجعنا احنا بريسك 3 سنين غياب. ما همش شويه صحيح، خسرت فيهم برشا، ما نكذبش عليك. حتى الببليك معناها وقتها كل جوغ فقدوا شويه فيا الامل، خاطر فيكو انا كنت نعمل لي فيديو دو موتيفاسيون كانوا يستنيو مني ديما لي فيديو دو موتيفاسيون، مي سا ا سارتان مومون زيدنا لازمني شويه موتيفاسيون روحي. صحيح. قعدت بيني وبين روحي، فهمت روحي وكاو تو رجعت. فترة مراجعة نقولوا فترة مراجعة مع روحك 3 سنين فهمت أمورك. أنت خاطر كي نقولوا احنا الببليك العبد يفقدوا على ريزو سوسيو كذا، معناتها تترجم حتى باللي شيفر. أنت نتصورك معناتها في النومبر اللي عندك اللي تبع فيك اليوم، عندك لي ستاتيستيك، تشوف قداش من عبد قاعد يديزابوني، قداش من عبد قاعد يجي جديد، معناتها تحسها كمان ما فماش رياكسيون. ليه كنت فما رياكسيون؟ شو نجي نفسرلك. في الفتره اللي انا غبت فيها كانوا يجيوني دي ميساج جوغ علاش غبت، علاش ماكش موجوده، وفما حتى دي ميساج اللي يحسوا بيا جوغ فاهمينك اللي انت داخله بعضك، خذ وقتك انا معاك. العباد بيان سور اللي حبت شهرزاد بوغانمي، مش جوست حبت بروفيل نتاع شهرزاد بوغانمي. دونك هما يعرفوا بالضبط انا شنو الكونتينيو نحب نوصله، امنوا بيا. دونك انا العباد هذوكم زاد سافي بارتي من الموتيفاسيون نتاعي. كيما انا عطيت موتيفاسيون قاعده ترجع لي توا، والحمد لله معناها افرس توا راجعه معناها وفاهمه روحي كيفاش قاعده نعمل. بينك وبين روحك ما تقلقكش كلمة غياب؟ تقلق، هي الحق تقلق شوية، مي كوميم باش تعطيك فرصة أكثر. علاش؟ خاطر باش تولي تخدم أكثر، تولي تعطيك جوغ موتيفاسيون. علاش نرجعك ديما كلمة موتيفاسيون؟ أنك أنت عملت الوقت هذاك اللي ما ينجمش عبد يعمله ما نعرفش في عام ولا عامين، راك قادرة تعاود تعمله فاسون أقوى من قبل. دونك هذاك عليه رجع. دونك لهنا عرفنا شنو معناتها لي بلان داكسيون تاعنا، عرفنا وين لي زاكس داميوراسيون تاعنا، شنو يلزمنا نعملوا شنو ما نعملوش،
ونعاودوا نشدوا الثنيه معناتها باذن الله. باش نحكيوا على جديدك من بعد شويه. قبل خلينا نرجعوا بيك شويه لبداياتك. انت بديت تخدم وتتعرف في عمر صغير برشا. احكي لنا على الخطوات الاولى، كيفاش انطلقت المسيره نتاعك، كيفاش كانت معناتها الامور في بدايتها؟ باول ما بديت باللي فيديو موتيفاسيون هذوك اول حاجه ضربوا لي معناها سيتي سور فيسبوك. اول مره نهبط في حياتي. بعد دخل عالم الانستغرام دونك وليت نهبط سور انستغرام. بعد ذكرتهم لي انا نجم نغني، وليت نغني معاهم معناها سور انستغرام. نهبط اكيد ستوري قبل وكل ونغني فيهم الكل. كاو بعد ركبت لي باش نشد الكاميرا وباش نولي نصور. بعد ركبت لي باش نولي نمثل. بعد وليت نخدم في لي كورميتراج كومبليتمون معناها في اليوتيوب ونهبط على بعضهم معناها كل ما بعضهم عملت. باهي كي تركب فجأة على حكاية وتلقى روحك معناتها طوعتك الماتير، نقولوا احنا معناتها طوعت روحك باش دخلت في الموضوع هذاك معناتها وباش تعمل عليه، خاطر مش من لا شيء باش تجي معناتها تعمل ان كورميتراج ولا كذا على القليلة معناتها فما اون بيريود ولا فاز نتاع فورماسيون اوتو فورماسيون باش ولا جات وحدها؟ لا جمله ما قريتش الجمله ما عملت حتى مع روحك معناتها معناتها اوتوديداكت معناتها وتعمل تفورمي روحك بنفسك. فوالا فورميت روحي بيني وبين روحي. جوغك مغرومه ياسر بالافلام. نقدر نركز مع شركات الانتاج، نركز مع الممثلين، نركز على الرياكت نتاعهم، نتبع ياسر افلام والكل. دونك تغرمت قلت علاش ما نجربش هكا نعمل حاجه. حق قدمت برشا دي كاستينغ والكل وصارت برشا مواضيع. بعد اللي جاغك اللي حسيت قلت علاش باش نقعد نستنى انا عبيت حتى اللي يعيطوا لي في كاستينغ يجي نعمل حاجه وحدي ونمثل فيها الكاستينغ ونمثل فيها ونتعدد ونخدم حاجه بتاعي معناها. يبقى مشيت واول كورميتراج كان بايفون وعمل لي نومبر دو فيو وقتها. وذيك الحاجه اللي شجعتني معناها من حتى شيء معناتها نجمت تخدم حاجه. ومن وقتها بديت تشد الحكايه شهرزاد فازي كمل في تعمل وطورت الامور الكل. هذا اللي هزنا السؤال اللي باش نسالوك توا. كل انسان في بداياته حد ما بدا معناتها في التوب من الاول معناتها صحيح. كل انسان في البدايات يتعرض لشويه صعوبات. شنو هي انت مثلا الحاجات اللي صعبت عليك من الاول على ليميت قلت ليه معناتها باش نبطل ولا يلزمني نشوف حاجه اخرى نعملها؟ استنى تحكي على اول ما بديت معناتها كي نتعرف شويه في السوشيال ميديا ما حبيتش نبطل من الاول. نكذبش عليك من الاول ما حبيتش نبطل. ما في الاخر بالكل بديت نبطل. خسرت شويه مواضيع وشويه حاجات وكل. دونك قررت باش علاش قلت لك عملت فاست البوست باش نتفرج من بعيد. فما برشا عباد كانت عملت لي كيما لوبستاكل باش انا نحب نعمل. فما حتى افلام خرجت معناها كنت باش نخرج انا نخرج فيلم سور يوتيوب. تلفت نلقى فما شكون خرج فيلم سور يوتيوب وهو في بالوبي ويمثل فيه معناها شارك معك في عمل معناتها في كاستينغ وتصور تو موجودين ان يوتيوبر. بعد لفتنا قامش يخدم الفيلم وحده ولا هو اول يوتيوبر هبط فيه. معناتها اسكو نفس الماتير ولا جوست خدم مش نفس الماتير صحيح ما هيش نفس الكونسيبت ما هيش نفس الحكايه. ما فات الفكره اللي انا حبيت نجمع برشا دي يوتيوبر معايا. حبيت ندخلهم وندخل استراتيجيه جديده وما حبيت نوظف الاستراتيجيه اللي خرجت وقتها اغنيات من الاغنيات الموجودين في يوتيوب كانوا باش يكونوا ساوند تراك في الفيلم. معناها حتى الموسيقى اللي كانت باش تكون في الفيلم كانت باش تكون ساوند تراك من عندي انا. من بعد دونك صارت برشا مواضيع. دونك بعد ما عملت الكاستينغ وتحيه للعباد اللي جات وقتها تبارك الله لي فيديو تو موجودين سور انستغرام سيتي 400 ولا 500 عبد ما همش شويه من كامل تراب الجمهوريه. صافي بليزير سامحوني على الاخر فيلم ما كملش وقتها خدمته في السينما وقتها تنزيدوا نحكيوا عليهم بعد فوالا. دونك والكورميتراج واللونغ شنو اللي صار في الفيديو اللي هبطها على اليوتيوب اللي شارك فيها اليوتيوبر هذا هو وثله من اليوتيوبر الاخرين. جوست فاصل صغير وهنا راجعين. انتم زاد كيف كان عندكم اسئله تنجموا تخليهم على الباج فيسبوك راديو اي اف ام. ما زلت مواصله معنا حتى ل6 متاع العشيه. صديقتنا شهرزاد بوغانمي في ستار تايم وميمة العياري 25 دقيقة في فهم أحلى راديو. رجعنا لكم من جديد ستار تايم معكم حتى ل7 متاع العشية. طريق سلامة العباد اللي في ثنية الكل سيسروا يحكم في الكياس وحيدة. دونك كنا نحكيو على أعمالك. بديت كما نقولوا في دومين معين ما كانش فيه برشا عباد ما كانش فيه معناتها برشا معناتها مشاركين في الدومين هذايا. بعدها بدأت تكبر شوية الأمور. حكينا على عمل معناتها كانت لك فيه كولابوراسيون مع واحد من اليوتيوبر نعرفش مش واحد برشا هم ولكن واحد بركة اللي نقولوا احنا مش استحوذ على الفكرة ولكن
خذاها وعمل معناتها بروجي نقولوا احنا سيميلير نوعا ما. الفكره اللي خرجت بها على اساس باش تخدم فيلم في برشا دي يوتيوبر ويخرج والكل. وواحد اخر كان هو معناتها وصلت نذكرها في رمضان ما ساعتين تاع الصباح نستنى فيه جوستو باش يجي نستنى هو غول برانسيبال نستنى ونبكي نهارتها ما فطرتش معناها رمضان وكل قاعد صايم من ساعتين تاع الليل معايا ليكيب الكل تحيه لهم يسمعوا فيا وهو سيتو يعمل في قهوه واضح. ومن بعد فاجأت هذيك الصدمه اللي شوكيتني. بعد وليت نتفرج دونك برشا صار معناتها من وقتها ملي نكونوا معناتها فك الزون نتاع اصحاب ومقربين اللي معناتها ميم با ولينا دي كونكورون لهنا ولينا على ليميت دخلنا في المضره معناتها مالوغوزمون الحكي اللي نحكي فيها راهي ظاهره على الاخر خاطر مكثرات اليوتيوبر كان تشوفوا فيهم العرك ورا بعض. عليه برشا دي يوتيوبر تفرقوا مش نجي نحكي علاش معناتها كي تجي تشوف معناتها تدخل فيها كونكورونس معناها نتاع باساج ولا عندك ايميسيون ولا عندك روبريك ولا تخدم في شين معينه هذه معناتها اكسي ليبر للناس الكل ما عندكش حدود. فما على ليميت ضوابط معينه صحيح ولكن ما عندكش حدود معناتها اللي ينجم مثلا ابوني عندك في الشين نتاعك ابوني عند زينب ابوني عند اكس ابوني عند يجريك ماهيش مشكله معناها صحيح. دونك يجي نفصل لك حاجه هما راو كي معناتها كي يزيد نشوف كلي جوغ حاشيك معناها قش عليهم تربيوا على ثقافه الاقصاء معناها ما نحبوش هكا جوغ يجي نطلعوا الناس الكل مع بعضنا. طبعا علاش قلت لك من الاول كنا الناس كل مع بعضنا جوغ تلقى لي ستوري لي يوتيوبر لي انستغرامر كل مع بعضها تاجي بعضها عسلامه طلعنا كل بعضنا مي سوفي واحد فيهم هكا سي معناتها بعد ما خذي من عندك انا لتوا معناها الميساج موجود كي نحكي نبدا موجود عندي كل شيء لتوا عبيد كانت تقول لي مثلا اعمل لي بوب اليوم كي يتعدى يعمل روحه ما يعرفنيش أسختها ماما يتعادل يعمل روحه وقش عليه ما يعرفنيش وقش عليه ما عرفنيش وقش عليه ما صحابش. دونك علاش أنا قلت لك عملت بوز وقعدت أتفرج من بعيد قعدت نعرف في شكون بالضبط اللي في الدومين هذايا فاهم مش معناها ترافاي ديكيب فاهم شنو هي النوسيون نتاع لي زارتيست فاهم كل شيء. قعدت تشوف شكون من السيركل القريب لك باش يقعد وباش تعمل معاه تيم معناها. دونك هذه الفكرة. شنو هي المومون اللي حسيت فيه شهرزاد كونه بدات معناتها عندها une certaine notoriété بدات تتعرف بدات العباد توقفها تسألها في حاجات في الشارع معناتها وين حسيت الشهرة بالضبط فينا وقت؟ في البريود نتاع 2019 اخر مره حسيت سيتي وقت اللي نطلعوا سور سين فك اون فيت لي زيفينمون تاع سكسس ستوري ديما يعيطونا والكل كي نطلع سور سين يعطيوني لي بارول باش نحكي مثلا انا موتيفاسيون انا نحكي مع الببليك ديريكت موتيفاسيون موتيفيهم سور سين ومن بعد نعطيهم اغنيه من الاغنيات معناتها اللي هما يحبوهم والكل ونقعد معاهم جوغك اللي خويت بالحق خويت مانيش انا باش نجي نحكي العباد تعرف انا اللي عشت معايا البريود تاع 2019 اخر حاجه دونك كنت نهبط سور معناتها من السين نهبط في وسط الببليك نقعد معاهم فركها معاهم الناس الكل والتوا ديجا امي معايا معناها حتى في الانستغرام حتى عبيد ما نعرفهمش توا امي معايا ومحافظه عليها ما نعرفش فما صحبه اكثر من اللي هو ريلاسيون نتاع فان وارتيست معناتها اكثر وعز حاجه كالدمعه اللي سيغ سين كي تشوف ببليك كامل يعيط باسمك ما تتعوضش الحكايه هذه. حاجه من الحاجات اللي خليك تدز القدام حاجه من الحاجات اللي انا توحشتها موتيفاسيون فوالا واكثر حاجه توحشتها توا نقولها راني توحشت السين توحشت نمس السين ونطلع ونشوف بيبليك قدام خاطر فما كالبروكسيميتي مع فوالا فما كونتاكت ديريكت فما انرجي ياسر ترجع وقتها فوالا دونك هذيك الحاجات اللي تحفز معناتها العبد باش يزيد يعطي دافونتاج. شنو من الحاجات الاخرين تحب توصلهم الببليك نتاعك كان يسمعوا فيك توا من الراديو مش من المنصه نتاعك انت؟ بالنسبه للببليك نتاعي جو سوي فريمون ديزولي سامحوني كان معناتها وخرت الفتره هذه كل 3 سنين ماهمش شويه عمر عبد قال فيهم طلعت فيهم مع عباد وطاحت فيهم مع عباد انا كنت غايبه كومبليتمون ميم حتى ما عادش عندي كونتينيو سور انستغرام وصلت حتى بالعام ما هبطتش ستوري مي الناس الكل تعرف لي انا تعديت برشا مشاكل وبرشا مواضيع دونك جو سوي فريمون ديزولي اما نوعدكم اللي جاي راه اقوى ما عادش فما موقوف ما عادش اي خاطر كانت فما حاجه وقفت ماكينه توا سي توا المخ خدمه كها ينجموا يعرفوا شنو هي الحاجه اللي كنت معطله يعرفوا واحنا ما نعرفوش ما نعرفوا ولا يعرفوا الحاجه اللي معناتها خاطر انه بستاكل اما مورال تحسوا اكثر من كل شيء ما عرفتك يا جوغ ما كنتش مخدمه مخي كنت مخدمه حاجه اخرى خلتني نسرح في موندو اخر وسيبت الحاجه اللي نحبها معناتها تلهيت بحاجه كنت مخدمه قلبي اكثر معناتها كانت العاطفه غلبتني نوعا ما غلبتني يعرفوا الببليك يعرفوا مليح توا سي خسرت الحاجه ذيك دونك كهو مشيت على روح توا المخ توا الخدمه
ولي جنسيس توا الخدمه معناها ما عادش مسيبه حتى شيء نرجع نفك بلاصتي كيف ما كنت. عندك فورسيمون فما اوردر دو بريوريتي توا عندك معناتها عامله كلاسمون شنو من الحاجات اللي في الاولويه نتاع اهتماماتك واحنا هابطين. موزيك دونك باش اول واحده تركز مجهوداتك والانرجي نتاعك في الموسيقى. فوالا توا الموسيقى اول حاجه. من بعدها عندي القرايه بيان سور خاطر توا نقرا ديزاين جرافيك. من بعد نعمل 2 ans رياليزاسيون ندخل في الاخراج سينما سيدخلنا في العالم الصحيح. troisièmement بطبيعة الانستغرام موجود معناها معايا ديما العباد معايا ما تتبع في جديد والكل اللي باش يدخل معناتها باش يشوفني تو ريت اللي باش يدخل تو الانستغرام راه باش يلقى برشا موتيفاسيون باش يلقى الضحك تفدليك الخرجات معناتها مش شكل زايده في النهار باش يلقى خدمه فمش النهار مش باش يلقى خدمه وميم طون هاو كنحاول نوصل لهم اللي راني سافا. البلانيفيكاسيون نتاع النهار نتاع انستغرامور كيفاش تكون معناتها خاطر 226,000 عندك يتبعوا فيك معناتها ديجا اسكو تحس في البوا معناتها اللي هي ماس كبيره معناتها قاعده تتبع في عبد ولا ما خاطر النجم واحنا كيما نقولوا احنا فيكو فيرتوال الحكايه تشوف 226K اما اسكو تحسهم معناتها شاعره بالمسؤوليه اللي عندك 226K ولا من الأول حسيتها توا لا من الأول حسيتها كحاجة تخوف هكايا وتخوفني وكان راهبتني شوية برشا عباد تبع فيا وما ادري شنو لا ما توا كل حاسة روحي قاعدة مستحقة لها توا مستحقة ال 226 اللي قاعدوا باش نحاول ابونيه من حقهم اختيارهم نورمال من حقهم قعدت غايبة 3 سنين سي بيان نورمال يقولك ذي الانسانة سيئة ما عادش عندها حتى شيء مي اللي قاعدوا توا راني مستحقة لهم على الاخر باش نعاود نرجع نشد بلاصتي ونيش مخايبة ظن حتى انسان خاطر سيئة عرفتك اللي جوغ اكيد كي تحطها في قلبك الحكاية علاش وقت اللي انا كنت قادرة كي باش نكمل كي ما قسيتش في 3 سنين كنت قادرة نكمل ونعمل برشا حاجات دونك توا نرجعوا نفرسوا كهو صدقني جايينهم معناتها جايينهم بالخدمه جايينهم برشا جديد ان شاء الله وان شاء الله بالتوفيق لمسيرتك الخدمه الكل. سينو كيفاش معناتها نقوم الصباح معناتها اسكو فما نمبر معين نتاع دي ريل فما نمبر معين نتاع دي ستوري يهبطوا كيفاش معناتها تقسم من نهارك على حسب معناتها الانستغرام واليوتيوب وكذا. بون انا كي نحكي جست توضيح صغيره كهو خاطر صارت قداش من مره لان راني انا كي قاعده نحكي معاك ما يحسبني حتى اون طونك انستغراموز شكون واضحين راني مانيش انستغراموز راني فيتور ارتيست اذا كان مانيش ارتيست داكور مازلنا في الديبي نتاعي ومازلت باش نكمل معناها ما يحاسبني حد جوغ اللي يحبوني يلقاوني مثلا ديسپونيبل 24/24 باش انا نقوم مثلا بالفرج بونجور وهم نصور في الفطور وكل الحكايات هذوكم الكل شوي با دو جوغ انا كان فما خدمه فما جو وضحك باش نوصل معناتها حاجه بوزيتيف للببليك راني موجوده سينو راني حاجه تافهه ما عندها حتى علاقه بالدومين راني ما نهبطهاش راكم مش تلقاو حاجه زايده معناها لازم نقوم لهم الصباح نزول ل11 هكاك ل11 ل10 العباد مازالت كيف ياخذ الكل بوستي تاع عسلامه اليوم راهو عندي بروغرام هكا وهكا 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 معايا راهو باش تشوفوا الخدمه والكل مثلا كي باش نبدا نسجل اغنيه لازمني نهزهم معايا تورناج لازمني نوريهم اي حاجه نكتب في لي بارول في الليل حتى ما 3 نتاع الصباح نهبط ستوري نقول لهم هاني قاعده راني نكتب معناتها نحضر في حاجه جديده دونك هكايا معناها انا هكايا اون طونك مانيش انستغراموز نحكي ان طونك ارتيست هكا تقسم من نهارك احنا نقولوا احنا مع العباد اللي قاعده تتبع فيك وكيفاش يصير التفاعل مع اللي قاعده تهبط فيه مع الماتير اللي عندك معناه به هو فما تفاعل فما كوتي تفاعل معناتها جوغ فما عباد تنصح فما عباد معناتها تعطي مقرابلك وتعطي في راي تاخذ بيه وفما عباد معناتها تقول لك لا هذه ايفيتي مش وقتها كذا اكيد نعرفوا ونقراو معناتها بارتو ساعات معناتها حتى على لي جروب نتاع الفيسبوك وكذا معناتها ساعه على ساعه فما عبد تحسه معناتها الميتريز على الاخر الماتير ويفهم ويعرف كيفاش معناتها يجزأ الحاجه ويعطيك معناتها تقييم قد بالضبط. حاليا نحب نشكر ساعة الفامي خاطر الفامي أكثر عباد توا قاعدة موتيفي فيا حطوا ساعة الستاج نتاع الببليك على جنب أمي بابا أختي خويا ضمها معناتها لي 4 بيرسون قاعدين موتيفيو فيا على الآخر ناخذ بنصائحهم ويعطوني رايهم فيكو بابا زاد معناتها يفهم في الموسيقى والدومين دونك ناخذ من عنده هو من عند خويا خاصة معناتها والدومين دونك ناخذ من عندهم هما أكثر حاجة صحابي فما
توا فما حسيت قلت لك خاطر ماني كنت مخدمه مده شنيا ما كانوش دايرين بيا كنت مع عبد واحد دونك جوغ شو العبد هذاك كان مطلعني من بعد اسختم ماما ولا يطيح فيا ولا يجبد فيا توكسيك شويه ولات الامور جو ريغريت با ما نندمش واي انسان راني ننصحه باش ما يندم على حتى حاجه يعملها عملتها بارادتك عيشها كيف ما هي اما زيد ما تنساش روحك ارجع البلاصه عيش في الاثناء عايش في الاثناء فوالا دونك هذاك اش عملت انا توا رجعت روحي رجعت صحابي العباد اللي تموتيفيني مرحبا اما العباد اللي باش معناتها توصل لك الباد فايبز والكل لا مش وقته في 226,000 نتصور فما كمان تحكي على الباد فايبز ولا على الجود فايبز نتصور الماجوريتي نتاعهم اللي قاعدوا كما قلت انت قبيله بعد البريود نتاع 3 سنين هذيك نتصور معناتها الماجوريتي يعطيو معناتها في طاقه ايجابيه لا يعطيو في طاقه ايجابيه فما العباد اللي اقل شويه ايجابيه من الاخرين باش ما نقولوش هو وقت البارح بركه هبط ستوري وتحيه لسبيس اللي رابي ما جاوبني قعدت نضحك انا وياه اون فيت باللي فو بروفيل ولاو تو بال20 فو بروفيل 30 فو بروفيل كل يوم يوميا لي ميساج اللي يطيحوا المورال جوغ ما خيبك ما عندك وين توصل ما عندك وين تعمل ودرا شنيا ولاو لي برشا واش عليهم مبعوثين معناها مرحبا رانا جايينك بالذمه فهمت شنو تعمل تو بالله ولا السؤال انا جينا سبحان الله جينا في الموضوع برشا عباد ما تعرفش تتعامل ياسر مع الامور هذيا فما عباد اللي بالرسمي حتى كما قلت انت كومنتير وجاي من فو بروفيل اما فما عباد تحسها وتنزوي على رواحها وكلي هكايا معناتها تعاود تشد القوقعه نتاعها وما عادش تحب تعمل حتى شيء ما عادش تحب تقدم دونك انت فيكو معناتها عندك معناتها الاكتيفيتي نتاعك على لي ريزو سوسيو دونك في عرضه براتيكمون كوتيديانمون للحاجات هذيا كيفاش تعمل باش ما كاين مسارش معناتها سو ريسورسي تعاود ترجع من الاول وجديد بروح جديده وكاين شيء مسار وكانك ما قريت شيء فما خدمه كمان فما خدمه اكيد جا نفصل لك ما فماش واحد كي حط ساق في الدومين هذايا مش حاسس لي باش تعرض الحكايات هذيا مهما يكون دونك حطيت ساقك في الدومين هذايا كون متاكد لي انت فما برشا نقد فما برشا كلام خايب باش تسمع برشا حاجات خايبه تطيح معناها المورال دونك لنا شخصيتك توا قوة شخصيتك باش تظهر سواء خويا باش تجي تشد كرسي وتصفق لهم وتقول لهم يعطيكم الصحة والله كلامكم صحيح نمشي معاكم في الخط سواء اللي انت تعرف روحك شنية لا كي نقول لك تعرف روحك شنية سي تعرف روحك شنية تخرج في خدمة قاعد تخدم ماكش تعمل في حاجة معناتها السوجي فازي ما فما حتى شيء يوقفك علاش شنية باش يوقف كلام العباد احنا توا سي عرفنا الموضوع هذا سواء باهي ولا سواء خايب راه العباد باش تحكي عليك في كل حالات في كل حالات ماكش هارب منه الموضوع هذا هو معناتها جايين فما العباد جوست كره من اجل الكره هكاك انا قداش من مره فما عباد تكرهني ومام حتى تحكي عليا وكذا ونشوف لي كابتور وكل شيء ما صدقني والله كي يجيو قدامي كي يحكيوا معايا ميم با كي ساعه ساعتين يقعدوا معايا فرطاله يقولوا والله طلعت محليك والله كنت غلطه فيك ايوه عليه مال هذاك الكل ما كتاكد الساعه وبعد قصد ربي كان فما حاجه خايبه ما تنجمش باش تجري العباد الكل باش تقول لهم ليه ما تنجمش كمان شوف قداش حتى في استاد ما تلمهمش ما تنجمش دونك شنو هي قوتك لنا الريبونس نتاع لو سيلونس تاع به داكور وجاوبهم بالخدمه وجاوبهم بحاجات اخرى خير خاطر كان باش تقعد كل مره ريفينج وهكذا تجاوب فيه وهذاك تسب فيه ودرا شنو سانا غيان افواغ وزيد باش تطيح مستواك انت حتى كان مستواك الفوق راك باش تطيح معاه خليك كول وكلاس على الاخر فهمتوا كيفاش قاعده تتعامل معاكم الهيترز خلينا نقولوا مثال ماهيش ناويه تجاوبكم شباب دونك من غير سينو حاجه اخرى طلع على المورال زاده كي فما معناتها من الكاست نتاع الفنانين معناتها اسكو فما مثلا مشاهير في تونس كلموك اول ما بديت كاريرك فما عباد معناتها شجعوك قالوا لك واصل باهي اللي تعمل فيه كمل فيلم على المنوال هذا اخرهم البارح تحيه لي نوردو البارح قاعد يحكي معايا قال لي غدو طاعده فيا فيما قلت له هي الخمسه وشناي قال لي دوم ما يهبط التيتر ابعثه لي عندك سبيس عندك توتو عندك الاولاد الكل معناها بريسك اون كونتاكت معاهم راني الكل معناها فهمت دونك نحكي معاهم 24 عبيد موتيفي ماش قاعده تطيح في المورال جمله معناتها كي نقول لهم راني موجوده منهم زيد عزيزو سيغتان مومون موتيفيني على الاخر والتوا معناتها اصحاب الكل دونك الكلهم اصحابي ما عرفتك ما نوريش لا راني نعرفهم ولا راني قابلتهم مي وقتاش يظهروا في الجاي باش يظهروا معنا بقدرة ربي كل واحد باش ياخذ حقه معايا ياخذ حقه فما مثلا دي بروجي مع بعضكم ان شاء الله علاش ليه
ان شاء الله. علاش ليه مازال في طور مازال فوالا يا اخي مازلت كي رجعت بعد 3 سنين كوميم مش نجي ندق الباب على سليمه راني رجعت ويجيو معناتها فما حبيت نقول فما كلي اسامي نتاع فيك رجعت اونتر طون فما فلان طلع نتقابل انا وياه في دي بوين معينين دونك جو مو فوا بيان في حاجه معاه نتصور فما حتى شكون رابور عملت معاه فيتشرينغ تو مخبي اما تلانسا تو عاد سيء وقتاش يخرج مش سيء تلانسا تو شكون تلانسا تو نجموا نعرفوا التيتر اسمه به التيتر ليه ما هبطش الجمله يعني سجلتوه باسم شنو ليه سجلني باسم صحبه قعدنا كيكه صحبه قعدنا صحبه وظهرت معاه في الكليب مره بركه ومن بعد ولينا اصحاب بعد صارت فازه تك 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 تلانسا هو عرفته انا عرفته باش يطلع جو بيا معناها فهمت عرفته جو باش يطلع تحيه لي سينو ما عادش مطروح معناتها الفيتشرينج هذايا مره لا ما عادش مطروح واضح تعرفش عليه لا ما تبكش خويا تنرجع لك نقول لك هاو تطرح مالكش كان يسمع فينا هي علاش ليه شنو هو الاسم تاع الارتيست علاش نقول فيه شنو المشكل عبي تحيه لنا بمال تحيه لي دونك ان شاء الله تعاودوا ترجعوا له مش تيتر هذاك حتى كان في خدمه جديده ان شاء الله نسمعوا حويج مع بعضكم سينو مثلت برشا انت مع لي يوتيوبر حكينا فيه قبيله من كيما سيف اور سوجي جوبا سي ناصر وبرشا وجاوك برشا عروض باش تعمل دي كور ميتراج علاش ما كملتش فيه الموضوع قصيد قصيد قصوا نحن زاد ليه على قصيد ريت كل كيستيون تسالها لي راهي وراها برشا حاجات اللي جو تفضل سيء عندك المساحه الكامله هاي والله ساعه تحيه لجوبا ساعه خاطر نحبوا على الاخر الانسان هذاك يحبني برشا وصحاب معناها انا وجوبا وانسان خدام على الاخر مش تحيه لسيف كيفاه تحيه لجوبا سميت لك زوز اي تحيه لسيف تحيه لسيف تحيه لسيف خويا تحيه لسي ناصر مي فما عباد توا قعدت معايا اون كونتاكت فما عباد بدلت فما عباد لي غلطوا في رواحهم شوي تبديله كيفاش جات وحدها معناتها ليه شنو هي الكومبورتمون اللي تبدل معناتها شنو هي الحاجه اللي تبدلت كي تتقابلوا مع كنتوا ديما اون كونتاكت مثلا بالتليفون وما عادش شنو الحاجه كنا اون كونتاكت بالتليفون وكنا نحكيو واش 24 وكنا مع بعضنا الناس الكل ومم حتى صارت دي كونتاكت ما بيناتي انا ودي يوتيوبر ما علينا في لي ديتاي وصارت برشا مواضيع وما كي نقابلهم ولاو جوغك العباد اللي محليهم كي نقابلهم هكا عسلامه محليكم على الاخر درشين كانوا كي يتصرفوا سبونتاني محليهم يظهروا محليهم فهمت بعد ان سيغتان مومون كي عسلامه يقول لك عسلامه ويسكت تاع شبيك ما تعرفنيش وما نعرفكش ما عديناش ايامات ليه ما فماش دونك فما عباد بدلت فما عباد ليه باغ كونطخ تحيه البيا حسني وفاطمه محجوب اليومنا هذا ما تبدلوش معي نفس ما فما حتى شيء نفس الطبيعه خاصه بيا حسني ما تبدل حتى شيء ديجا الايامات هذول يكون قاعد نتقابل انا وياها خاطر بيا تعاني من نفس الحكايه اللي نعاني فيها انا ما مسكينه هي تقوى عليها شيء دونك قصد حاب معناتها تبعد خير نقولوا احنا في فاز معين بعدت والتو الموتيفي فين نحب نرجعها ماذا بيا ترجع خاطرها تستحق انت وكا حفزها نحفز فيها نحفز في روحي تحيه لبيا حسني وانت تحكي معهم تحيه لبيا حسني عمالك كيما مش البنات الكل كيف تتغرب بالمظاهر يزيو من ظلم البنات عملت بريسك 1,000,000 مشاهده طمع يعمل عينين 630k ذا تريزن مين جيرلز 331,000 ما جاتكش هكا افكار كونك تدخل التمثيل كذا ما قدمت ومشيت دو كاستينغ وفما حتى مسلسل صارت لي فيه اقوى غريبه ولتو نسالهم فلوس هاي جماعه البرود عطينا الغريبه والله فاجاتني شكون ليه نتاع ظهور مره بركه ما ظهور مره بركه ذاك يعني لي برشا خاطر عنده قيمه تظهر حتى مرة بركة من باك السكوندات عندها قيمة وانتي داخل في الدومين دونك مشيت كما قلت انت نخدم في كاريري مازلت كي بديت معناتها كالسامبل هذاك السامبل هذاك راه عنده قيمة معناه بالطبيعة معناه مش من اللزمة معناتها خاطر معروف انستغرام ودراشين اللي ما نقبلش بالدور لا عنده قيمته حتى كالثانية اللي باش تظهر فيها هذيك كمان فما حاجة معناتها تنجم تزيدك مي مالوغوزمون 2 جور تورناج
بالشوفور. انا ولينا نشوفوا فيهم نحن تعدى باساج صامت تلقى من بعد فلانه الفلانيه اوفيسيال وان شاء الله عجبكم ما كنتش تعمل هكاك طمن. لا اكيد لا فهمت. دونك مشيت والكل انا في وسط التورناج نعقلها في الليل. حضرت روحي على الاساس ومعايا ديزاكتور معروفين ياسر. حضرت روحي نستنى هذه يظل لي النهار الثاني فوالا. دونك كنا نستنى والكل في الاخر قالوا لي يخرج بدل حوايجك وعاود ارجع. نعقلها خرجت لي لاسيستانت تاع الصون جو كوا وقتها توا امي معايا تبكي. قالت لي شهرزاد رد بالك راهو جابوا واحده في بلاصتك وراك باش تروح برا امشي حارب على فلوسك على التعب نتاعك من با ظهرت انا معناها. قلت لها كيفاش؟ قالت لي شهرزاد هاني قلتها لك ايفيكتيفمون صدقني نعقلها والله. وعينيا كي دمعت شويه تو واقفه بالفاليز فيه دبش فرحانه هزه معناها فاليز كله دبش واقفه في نعقلها في المنزه 5 كان اول تورناج. كان اول مره باش نظهر هزه الفاليز واقفه قدام القهوه. شوف في الناس كل تورناج شوف الطفل تمثل وانا واقفه بالفاليز عينيا تدمع ودموع هابطه من عينيا ونخسر. ميم با خرج لي حتى واحد راه ميم با. هزيت روحي هزيت الفاليز وروحت لتوا التكست في الدار عندي. ما قالولكش علاش تبدلت في اخر وقت؟ علاش اخترنا هذه في بلاصتك انت؟ شنو هو معناتها دخلت فيها معارف. نتعداو السؤالين بعد. خلينا دخلت فيها معارف. تعرفهم على القليله؟ كيفاه؟ شكون اللي دخلوا معناتها في الموضوع؟ ما تعرفهمش؟ لا حتى كان نعرفهم زايد. شنو هي العمل؟ كيفاه؟ العمل شنو؟ سيت كوم في رمضان. شو اسمه؟ لازم نعطي السيت كوم. خلينا نفهم شنو العمل اللي كنت باش تشارك فيه معناتها. والله سيتي ان باساج صغرون في دنيا اخرى. باساج صغرون في دنيا اخرى. نعاودوا نتفرجوا في دنيا اخرى تنعرفوا معناتها باساج صغير. ميم با هي رأي جا نفصل لك سين صغيره على الاخر. علاش قلت لك راهي تعني لي على الاخر السين الصغيره بركه اللي باش نظهر فيها تعني لي برشا اللي نتاع جوغ. انا مازلت كي رجعت كي وموتيفي خاطر انا كنت قاسه وقتها كي جاتني الفرصه دونك كلي فرحت على الاخر نتاع عسلامه بكذا وترشني ميسالش في وجه قدام ما ظهرش حتى دقيقه ميسالش عندها فالور ما عندي حتى مشكله فهمت. نقولوا يرجع في الكورس هذيك كيف فما مسلسل اخر كيف صارت نفس اللقطه مش تبديله زاد. رمضان وقتاش؟ رمضان نفس العام. لا ليه العام نتاع 2019 اخر 2019 هي 2019 الطلعه نتاعي ما شاء الله تبارك الله. علاش قلت لك انا قاسيت من 2019 ورا بعض وشيء دونك قاسيت عملت البوز نتاعي. مع شكون كنت تحب تمثل؟ كان جاي مثلا دور وخذيته شكون من اللي يمثلوا معناتها في العمل هذاك كنت حابه تشارك معاه في سين في حاجه كيف هكا؟ بالنسبه ساعه الدنيا اخرى تحكي. لا المسلسل الثاني عرفنا الدنيا اخرى. المسلسل الثاني نحب نعرف اسمه المسلسل الثاني. درت على الممثلين. كان جاتني فرصه باش نمثل مع شكون مع لطفي العبدلي. واضح. دونك فما سين معينه في مخك ولا لا فماش اي سين؟ معليش لطفي العبدلي بالذات. معليش لطفي بالذات. كيكا ما نحسوا قمه في التفدليك والكل كي تحط قدامه برشا تفدليك يولي فهمت. مغرومه بيه لطفي العبدلي من قبل من الافلام والقدم انا نعرف. ان شاء الله يجمعك به دور ان شاء الله في احد الاعمال الرمضانيه ان شاء الله. حبيت في وقت من الاوقات تعمل فيلم زاد. وكتبته الفيلم وين مشى؟ في الدار. عليه ما خرج. هذيك هي اللقطه اللي علاش انت رجعت لي قبيله قلت لك على اللقطه تاع اليوتيوبر فيلم هذاك معناه كرينا وقتها هي اللي عملت الكاستينغ وكذا. عملت الكاستينغ وكريت السينما والدنيا خاطر السين كانت باش تصير لازم تصير في سينما دونك خاسره برشا وماتريال ودنيا وانا مطيشه الوقت دونك هذيك هي اول صدمه جاتني معناها فهمت. دونك قصيت عملت ما عادش فيلم واحد تبارك الله. فما 3 أفلام ومسلسل. اسمع فما لون ميتراج ومسلسل بالضبط. اعطينا شويه هكا كنت تحب سينوبسيس من غير ما نسبويليو العباد. موتيفاسيون فما هكا تدخل فيها شويه بسيكولوجي وتف برشا مواضيع. تحس شويه اورور معاها ما تفهمش هكا باش نضيعهم في حاجه جوغك اللي يتوقعوا نهايه يلقاو نهايه اخرى. واضح. دونك باش تكون في ديبار زاد. وهذايا معناتها بقدرة ربي البروجي اللي قادم البروجي اللي جاي. علاش انا قلت لك راني قاعده نقرا علاش نحب بعد نعمل رياليزاسيون خاطر اللي مخبين توا ماهمش باش يطيشوا مخبين الكل مخبين يفيندغا لو جور باش خرجهم هذوك ونقول ها هو اللي حبيت عليه وصلت له خرج. هذا هو البروجي اللي كنت نستنى فيه. هذا البروجي اللي خدمت له. هذا البروجي
اللي دخلت قريتها على خاطره ان شاء الله بالتوفيق ان شاء الله. علاش ليه معناتها العباد تحلم وتكتب وتعمل، ونعرفوا اللي فيها برشا تعب وبرشا سهر وبرشا خدمه وبرشا قرايه وبرشا ريشيرش باش توصل معناتها تحط في الاخر عمل كيما تحب انت. زاد ليناك برشا مرات غنيت كوفر نتاع اغنيه. عرفت الاغنيه انت؟ فما ايمي وان هاوس، فما حبيتني You know I'm no good. ايمي وان هاوس ايمي وان هاوس غنيتها زاده في فيلم لهنا. غنيتها في فيلم وغنيتها في القناه التاسعه. الاغنيه هذه عملت اكثر من 89,000 على اليوتيوب. غنيت برشا ديكوفر، اما هذه تحسها تعبر على تجربه عشتها، فما حاجه تمسك في الاغنيه هذه تتشارك معاها في بعض الكلمات ممكن في بعض الاحاسيس. صحيح. وهي اول اغنيه على فكره تحط بها معناها اليوتيوب. اول اغنيه كي ترجع يو نو ام موجود هي اول اغنيه تحطت في اليوتيوب دخلت بها معناها الكوفر الاولاني. دونك كانت في برشا خدمه وبرشا موتيفاسيون هكا وانا صغيره والكل. دونك الحاجه واحده ما نحييش. دونك تقعد هذيك فيكس. وي تقعد فيكس هذيك واضح. دونك الله مانيش الصوت مانيش نقول لك غناه مبحاح ولا ديزيفيرمون بعضهم صدق تقول لي تعب صوتي وكذا. زهري كل ما نجيبش نحضر في راديو لازم فما ديما ايفينمونات قبل الراديو معناها تاع ما نجمش ما عادش نجم نغني. اما ليه ما يقلقنيش معناها نجم ندندنوها شويه. اي صوتي مبحاح ندندنوها. مثالش هاي قبل ما نتعداو الكويز خلينا نسمعوا اكستري صغير من You Know I'm No Good بصوت صديقتنا شهرزاد بوغانوي. تو سويت Meet you downstairs in the bar at her. You roll up sleeves and your skirt t-shirt. You say, what did you do with him today? And sniff me out like I was decorate. 'Cause you're my fella, my guy. Hand me your style and fly. By the time I'm out the door, you tear me down like a rose Monroe. I cheated myself like I knew how you would. I told you I was trouble. You know that I'm no good. برافو يعطيك الصحة. صافا الصوت تبارك الله والله ما شاء الله. البحة عاونتك. اي ريتها عبارة ايفي خرج بها تيتر مشات عبارة ايفي. لا تبارك الله ما شاء الله يعطيك الصحة. يلا تعودوا تسمعوا الكفر كامل على الشين يوتيوب شهرزاد بوغانوي. تعداو تو سويت في كويز ستار تايم. كويز ستار تايم باش نتعرفوا اكثر على شهرزاد نمشيو للكويز. ايوه السؤال الاول، المثل الاعلى في تونس شكون؟ فيش سين ارتستيك. مثل الأعلى في تونس لطفي بوشناق. تحية ليه خاطر تقابلت أنا وياه ونسان محلي على الآخر. شجعني هو على الغنية اللي أنا اليوم تهبط. عندك تيتر اليوم باش يهبط هذا نقولوه في آخر الحلقة إن شاء الله. يخلي حصري اللي يسمعوا فيك من اللي فان نتاعك واللي يسمعوا فينا البرز هذا. أحسن فنان واحسن فنانه دونك لطفي بوشناق زاد كيف نتصور في الفنانات تنسي في نساء سي با صدقني جمله زاد خليو لطفي بوشناق. احسن ممثل واحسن ممثله في تونس. لا اله الا الله محمد رسول الله. ممثل وممثله اي به لا اله الا الله محمد رسول الله. برشا عرفتك برشا أنا أحب بلوتو مريم بن شعبان قمة في التمثيل. قمة. ممثل عندك ممثل شكون برشا فما برشا اي ما نجمش اختار واحد او فما الاصدقاء في الزملاء اللي في الحفله اللي جابتهم معاها وراها تصويره فتحي الهداوي. ليه بديك اللي نقاشة فيه هاي بعد فتحي الهداوي الاولانيه. باهي تعداو السؤال. احسن موقف صار لك الى حد الان؟ اكسيدون. شنو اللي صار بالضبط وعلاش احسن موقف؟ خاطر هو اللي بدلني. انت تحس شهرزاد كان لازمها تلطف عليك الاكسيدون باش تتبدل؟ بدلت من شخصيه لشخصيه خاطر على باز اسمي حقاني محرزاي من محرزاي تبدلت شهرزاد اسم فني.
هي اللي قلبت لي حياتي الكل. واضح. وكيفاش تعديت هالمرحله هذه معناتها الفاز دو ترانزيسيون بين هذا وهذا وفي الوسط جاي صدقني سن مراهقة وصار لي في اكسيدون اكبر من عمري برشا وكنت ماشيه سبور من سبور نلقى روحي حاجه اخرى بشخصيه اخرى خاطر فيك كي توجعت في البريود هذيك صارت لي برشا مواضيع توجعت برشا خرجت انسان اخر مانيش محار زي خرجت شهرزاد بوغانمي نعرفش علاش بالوقت خرجت بدلت اسمي فيسبوك شهرزاد بوغانمي كل شيء بدلته وخرجت حاجه اخرى معناتها جور بريود هذيك كلي تحقرت شويه بون جو فاس لي كونت ستيلك اللي تحسني طفل لك سروال مفخفخ وصحاب جو سبور ودنيا ودرا شنيا بريود اللي صار لي فيها اكسيدون تجرحت من برشا مواضيع من برشا صحاب من برشا حاجات لقيت روحي وحدي في سبيطار شهر كامل معناها وحدي نعيش وحدي معايا كان امي والفامي دونك ما لقيتش كلي حتى نتاع صحابي يجيو يطلوا عليك وكل شيء لقيت كان روحي اقوى بريود عديت فيها هذيك ما نعرفش شنو صار بالضبط باش خرجت من بعد شهرزاد بوغانمي. في كلمه البريود هذيك اش تسميها تيتر قوه بارفي. كان هذا كويس ستار تايم مشكوره يا فاصل صغير وانا راجعين نكملوا معك نحكيو على التيتر اللي باش يخرج اليوم ان شاء الله. ستار تايم 18 دقيقة في محلى راديو. رجعنا لكم من جديد ساعتنا الثانية تنطلق معكم توا في ستار تايم. نسلم عليكم الناس الكل وين ما كنتوا تتابعوا فينا من داخل تونس ومن خارجها زاد على fm.tn. طريق سلام العباد اللي فتنا الكل نذكركم ضيفتنا اللي كانت معنا من أول الساعة شهرزاد بوغانمي. مازلنا مكملين باش نحكيو على جديدك اللي هو جديد ياسر عنده دقائق ملي هبط التيتر اسمه نعاكسك معناتها نختلف معاك وإلا بمنطق المعاكسة اللي بمنطق نختلف معاك اللي انت تقول نعكسك معناه أنا كونترك أي كونترك وعليه كي كان عاكسك جيتني غنية نعاكسك ليه ما فما فيكو وراها غنية باش نسميوها نعاكسك. أي شنية قبل ما نحكيو في التيتر عطينا نفهموا منين جاي الاسم تاع التيتر وتنفهموا بعد معنا تقريت شويه انا الليريكس لا محاله عملت طلع فما كوكو صغيره لي زيكس الكلهم مع بعض الكلهم مع بعضهم. هل انت بكلهم مع بعضهم جوست باش ما تقولش نقصد في واحد منهم والا كيكا هذيك هي دوك تيتر نعكسك ما عندوش برشا ملي هبط على الشين يوتيوب نتاع شهرزاد بوغانمي. التصوير في زغوان على زغوان تحيه لجماعه زغوان الكل في بارتي في طومبل ديزو في وسط البلاد في وسط البلاد غاديك الفكره والرياليزاسيون والكتيبه نتاع التيتر والكليب. الكتيبه كتيبتي دونك الكادراج وكل شيء امير ملاف نقدم له تحيه ولد زغوان كيف قدم تحيه زاد الجلورجا وامير فرشيشي والاميمه الموديل اللي كانت حاضره زاد صورت في الكليب. قدم تحيه بيان سور البروديكتور نتاعي اللي هو المحفوظي رودستون دونك كل شركه الانتاج اللي هي البليتو توزيع والكل فان هاوس في الزهره دونك هما حاليا اللي كادريو فيا ولاهين بيا معناه باش نكملوا في الدومين هذا وكل شيء واضح ولا دونك انت قبيله في اللايف على انستغرام قلت الاغنيه هذه باش تلخص اللي صار الكل. اي تتلخص تاع 3 سنين اللي صار الكل. وشنو هو اعطينا لمحه صغيره العباد اللي باش تدخل مثلا عشان يوتيوب وتسمع شنو هي الحاجه اللي باش تشدهم شنو هي الحاجه اللي قاعده تقول فيها شهرزاد بوغانمي لي زوديتور نتاعها عباره اعتذار على 3 سنين اللي تعداو اما هاو ريكاب شنو هو اللي صار معناتها هذا حسب ما فهمت معناتها من اللايف على الانستغرام. لا اله الا الله محمد رسول الله. الموسيقى راي افرو دونك هارد افرو باش تشطح فيها برشا جو معناتها كيفاش تحط عليك باش تلقى روحك تشطح ومن تسمع في برشا كلام وبرشا كلاشات كيما البارتي الثانيه اللي هي مثلا تقول نعرف يهيد كيف تراني واقفه كيف الكذب الكل فالحه لون ظاهره معناها شنية قاعده نقصد نعرفش كنت حاب نعطيك اكستري من البارتي الثانيه والكل دونك قلت نعرف يهيد كيف تراني واقفه كيف الكذب الكل فالحه اشترها في حاجه في البهيمه سرحه هومان كان في بعضهم معناتها المصالح اللي قاعدة تصير والمواضيع الكل اللي صارت في الانستغرام الكل ومن بعد قلت I know that it hurts I know what is the pain نعرف ومتأكدة اللي عمري ما حبيت نعيش the fame but my mama told me that لازم تقف على ساقيك الجين كيفاش تحبني بسهل ألوز the game. واضح
واضحين الكلمات واضحين المساجات واضح الولاد شباب ما كومش معلمين بالامر انتم. صديقي اللي لابس مايو الاحمر هذا مشكور في الصور شاد الريجي الله يعطيك الصحه. دونك اللي عنده مع التيتر هذايا تو يتعدى باساج يمكن عنده زاد باللي بيريود خايبه مع الاكس نتاعو تنجم تسمع اي بالمناسبه بالمناسبه راهو زاد التيتر تنجم تكلاش خرجتوا 14 فيفري انت علاش تو غريت خرجت يكون عنده تعطيل هو سيبوزي يهبط عام ناول انت دونك هبطت فيش وخنا في التصوير في الميكساج في التسجيل فانا تعطيل من شرتي انا برشا مواضيع كنت لاقي بحاجات اخرين ما كنتش موجوده جب معناتها البرودوي حاضر اما ما تسجلش وما تصبش لا تسجل وحاضر تصوير كهو قعد كنت تصوير وقتها وانا بيان سور ماني لاهيه توا كي ما عادش لاهيه كهو قلت لك مود المخ خدم كهو سيتا سي بون ننطلقوا ان شاء الله بالتوفيق. يلا مره اخرى قبل ما نختموا خلي لك كلمه للجمهور اللي يسمع فيك. شنو تحب تقول لهم بعد 3 سنين ماكش موجوده على لي ريزو سوسيو ماكش موجوده معناتها في انتاجات موسيقيه ولا سينمائيه ولا فيديوهات ولا اللي هو شنو اللي جاي شنو اللي تطلعاتك معناتها الايامات القريبه القادمه؟ ميرسي لاي عبد ساعه امن بيا قبل ومازال يمن بيا لتوا خاطر مش ساهل زاده باش تلقى عباد مازلت معاك لتوا حتى معناتها كي انت غبت عليهم ما تبدلوش عليك مازالوا موجودين والكل. دونك ميرسي خاطركم مازلتوا موجودين في حياتي واللي ما سلمش واللي ما غدرش واللي ما امن بالحقش معناها شهرزاد ولا محر زي بوغاني كيف الزوز عرفني انا شنيا. ميرسي زر الهيترز خاطر يعطيكم الصحه موتيفوتوني على الاخر باش نرجع توا اون فورس. ما با نحبكم على الاخر ميرسي خاطر كانوا ديما واقفين معايا وقتي وخويا كيف ديما يقولوا لي فازي وانا متاكده تو اليوم يتفرجوا في الكليب في الدار وينقزوا عادهم الناس الكل. واللي حال الكليب منا واللي حال يتفرج فيك فيها فهم منا اي فرت وقت مقسومه والله فرت وقت والله. دونك ميرسي على الاخر ميرسي لكم انتم ليكيب خاطر معناتها ذكرتوني كيف وابخيتو تتسمى دارنا هي فهم معناها من قبل ماشي جديد عليهم واللي جاي اقوى برشا تيتروات جايه اقوى وبرشا خدمه مازال جايه باش قدرة ربي باش نرجعوا لبلاصتنا ان شاء الله. شهرزاد بوغانمي كنت ضيفتي اليوم في ستار تايم. شكرا لك على قبول الدعوه. ان غران ميرسي اللي حضرت معنا. بون كوراج بور لا سويت ان شاء الله avec beaucoup de succès. يلا ترتيحه صغيره بوب وراجعين معكم في ستار تايم حتى ل 7 تاع العشيه.